أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الوعدة الحادية عشرة الناس والأماكن people and places الدرس الثامن والتسعون 98th lesson القراءة reading التدريب الأول first exercise اقرأ الفكرة read the paragraph ثم أجب أو بنعم أو بالله. Read the paragraph, then answer with yes or no. So, Mr. Yassini, read this. يس. نعم. ترك ثابت العراق وانتقل إلى جدة. هو الآن مدير الشركة في جدة. ثابت سعيد في جدة مع أسرتي. جدة مدينة كبير وجميلة جدا. يذهب ثابت مع أسرتي إلى الشاطئ البحري يوم الخميس ويقضي يوم الجمعة في مكة. يذهب إلى مكة وهو أسرة يوم الجمعة صباحا. تستغرق الرحلة من جدة إلى المكة ساعة تقريبا. يصلي ثابت وأسرته صلاة الجمعة في مسجد الحرام، ويصلي عصر أيضا هناك. بعد صلاة العصر يذهب إلى بيته في جدة. Now answer these, whether these are true or false. ثابت مدير الشركة. يس، مدير الشركة. نعم. Now, okay. ثابت يسكن مع أسرتي. نعم. ي- يقضي ثابت يوم الخميس في السوق. يذهب مسجد. يا نعم. I يذهب think لا this is لا. لا. يقضي يوم الجمعة في مكة. نعم. يذهب إلى مكة في الصباح. نعم. تستغرق رحلة إلى مكة ساعة ونصف. ساعة. لا ساعة. لا not this is not 1.5 hour, just one hour. لا. يصلي ثابت صلاة الجمعة في مسجد الحرام. نعم. يصلي ثابت صلاة العصر في جدة يوم الجمعة. لا. نعم يصلي نعم. العصر أيضا أوكي. نعم. هناك. نعم. يس. نعم. Okay. حفصة. السلام عليكم سر. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. So now you need to repeat whatever you hear, okay? مهم. الوحدة الحادية عشرة. الوحدة الحادية عشرة. الناس والأماكن. الناس والأماكن. الدرس 98. الدرس الثامن. what was the last word? والتسعون. والتسعون. القراءة والكتابة. القراءة والكتابة. أولا القراءة. أولا القراءة. التدريب الأول. التدريب الأول. اقرأ الفقرة ثم اقرأ أجب بنعم أو لا. اقرأ الفقرة ثم أجب بنعم بنعم أو أو بلا. بناء أو بلا. أو بناء أو بلا. ترك ثابت العراق. آه
تركي ثابت للركع. ترك. آه. ترك. صحيح. أها. وانتقل إلى جدة. وانتقل إلى جدته. وانتقل. وانتقل. صحيح. هو الآن مدير الشركة في جدة. هو الآن آه مدير مدينة مدينة مدير آه الشركة مدير الشركة في جدة. في جدة. صحيح. مم. ثابت سعيد في جدة مع أسرته. ثابت سيدة سعيد ثابت سعيد في في جدة في جدة مع أسرته. مع أسرته. جدة مدينة كبيرة وجميلة جدا. جدة مدينة كبيرة و... ها و... وجميلة وجميلة جدا. جدا. يذهب ثابت مع أسرته إلى شاطئ البحر يوم الخميس. أو يذهب ثابت يذهب ضابط إلى شاطئ البحر إلى شاطئ البحر مع أسرته مع أسرته يوم الخميس. يوم الخميس. ويقضي يوم الجمعة في مكة. ويقضي يوم الجمعة في مكة. يذهب إلى مكة هو وأسرته يوم الجمعة صباحا. آه يذهب إلى مكة يذهب يذهب إلى مكة هو وأسرته هو وأسرته يوم الجمعة يوم الجمعة صباحا. صباحا. تستغرق الرحلة من جدة إلى مكة ساعة تقريبا. تزرتي تستغرق تستغرق الرحلة الرحلة من مكة إلى جدة ومن جدة إلى مكة تستغرق الرحلة من مكة إلى جدة ساعة تقريبا. ساعة تقريبا. يصلي ثابت وأسرته صلاة الجمعة في المسجد الحرام. يصلي آه ثابت وأسرته يصلي ثابت مع أسرته صلاة الجمعة صلاة الجمعة في المسجد الحرام. في المسجد الحرام. ويصلي العصر أيضا هناك. ويصلي أزرع أيضا هناك. بعد صلاة العصر يذهب إلى بيته في جدة. بعد صلاة العصر يذهب في بيته أسرته إلى بيته في جدة. أو إلى بيته في جدة. عيسى همبسة. السلام عليكم. وعليكم السلام. التدريب الثاني سل بين السؤال والجواب المناسب. Join the question and the appropriate answer. So read this question and tell me the answer. كم تستغرق الرحلة إلى المدينة؟ ساعة تقريبا.
No, no. Use one of these options. اخبرني Okay. الجواب من هذه الخيار. Which option? Done. Read the complete answer. تستغرق 4 ساعات. Good. Next. إلى أين تذهب الآن؟ أذهب إلى العمل. زين. صحيح. كيف تقضي الوقت في المدينة المنورة؟ أحضر المسجد النبوي. ألف. صحيح. من أين من أين هبطت؟ من أين هبطت؟ هبطت من جدة. واو. صحيح. هل معك الجنسية العراقية؟ نعم معي جنسية عراقية. ماذا تعمل هنا؟ أعمل طبيبا في المستشفى. كيف تذهب إلى العمل؟ أذهب بالحافلة. لماذا تسكن في القرية؟ قرية القرية هي الهواء طبيعية. الوحدة الحادية عشرة. 11th unit الناس والأماكن. People and places. الدرس الثامن والتسعون. 98th lesson. التدريب الثالث. Third exercise. اقرأ الفكرة ثم أجيب عن الأسئلة. Read the paragraph then answer the question. Mr. Talha, do you hear us? Mr. Talha, I think he can't hear us. Yasini, نعم. read آه، this. عبد العزيز طالب كينيا كينية Kini, كيني Kini, حضر من كينيا للدراسة في جامعة أم القرى Qura, في جامعة أم القرى Ummil, أم القرى في مكة المكرمة. آه، Makatalla, في مكة المكرمة يدرس يدرس عبد العزيز اللغة العربية والثقافة الإسلامية. عبد عبد العزيز يحب مكة ويقضي الوقت صباحا في الجامعة، ويصلي العصر والمغرب والعشاء في مسجد الحرام. ما جنسية عبد العزيز؟ عبد العزيز جنسية الكينية. Huwa من أي Kini. The answer is Huwa Kini. هو كيني. من أين حضرت من كينيا. Hadora,
حضر من كينيا. أين يدرس؟ يدرس في مكة المكرمة Where في جامعة الأم القرى. القرى. أم القرى. أم القرى. ماذا يدرس؟ آه، ماذا يدرس في مكة المكرمة؟ What does he studies? What he study? Okay. آه، اللغة العربية وثقافة الإسلامية. ماذا يحب عبد العزيز؟ عبد العزيز يحب مكة. كيف يقضي يوما؟ آه، تقضي الوقت صباحا في جامعة. ماذا يقضي يقضي أو تقضي؟ يقضي الوقت صباحا في يا الجامعة ويصلي ويقضي العصر الوقت صباحا والمغرب في جامعة. والعشاء. ماذا يفعل في مسجد الحرام؟ ويصلي العصر والمغرب والعشاء في مسجد الحرام. Miss you. You. Alam Shah. Alam Shah. Hira Pala. Isa Hambisa. السلام عليكم. Wa alaikum assalam. Alam Shah, repeat whatever you hear. التدريب الثالث. التدريب الثالث. اقرأ الفقرة. التدريب الثالث. اقرأ الفقرة. أي فكرة؟ Just repeat whatever you hear in the audio, okay? تحميل. ثم أجب عن الأسئلة. ثم عجيب عن الأسئلة. عبد العزيز طالب كيني. Repeat. عبد العزيز طالب كيني. حضر من كينيا للدراسة في جامعة أم القرى في مكة المكرمة. حضر من كينيا إلى لل- جامع جامع أم القرى في مكة لل- المكرمة. للدراسة في جامعة أم القرى. للدراسة في جامع أم القرى. يدرس عبد العزيز اللغة العربية والثقافة الإسلامية. يدرس عبد العزيز اللغة العربية والثقافة الإسلامية. عبد العزيز يحب مكة ويقضي الوقت صباحا في الجامعة. عبد العزيز يحب مكة المكرمة ويقضي ويقضي مم، وقت صباحا في وقت جامعة أم وقت القرى. وقت صباحا في جامعة أم القرى. ويصلي العصر والمغرب والعشاء في المسجد الحرام. ويصلي العصر والمغرب والعشاء في المسجد مسجد الحرام. مسجد الحرام.
حفصة. Yes, sir. تدريب الرابع fourth exercise. اقرأ الفكرة read the paragraph ثم أجب عن الأسئلة then answer the questions. So read this. Uh, Abdurrahman طبيب Rahman طبيب إيريتيري. إريتري Yes. يعمل في آه يعمل في مستشفى مستشفى يعمل في المستشفى الجامعة مستشفى الجامعة. يعمل في مستشفى الجامعة. Okay, now you will repeat the audio, okay? Okay. التدريب الرابع. Repeat. التدريب الرابع اقرأ الفقرة اقرأ الفكرة ثم أجب عن الأسئلة. ثم أجيب عن الأسئلة. عبد الرحمن طبيب إريتري. عبد الرحمن طبيب إريتري يعمل في مستشفى الجامعة. يعمل في المستشفى الجامعة ويدرس في كلية الطب. و... ويدرس في كلية الطب. طب. طب. حضر عبد الرحمن من إريتريا قبل 8 سنوات. حضر عبد الرحمن من إريتريا قبل ثماني قبل 8 سنوات سنوات. أو قبل 8 سنوات. يسكن في شقة جميلة. ويسكن في شقة جميلة في مدينة الرياض. في مدينة الرياض. يذهب عبد الرحمن إلى المستشفى في الصباح بسيارته. يذهب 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 عبد الرحمن إلى المستشفى في في الصباح. في الصباح سبايا no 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 بسيارته. في الصباح في الصباح بس بسيارته. بسيارات. ويذهب إلى الكلية في المساء بحافلة الجامعة. ويذهب إلى كلية في المزاي بها كلية جامعة. صحيح. Now read these questions. ما جنسية ما جنسية عبد الرحمن؟ آه إيري what is that? Is that إرتي إر إيريتيري. إرتري صحيح. إرتري. okay. آه ما ما مهنته. صحيح. oh where is it. هو طبيب. طبيب. مهنته is the profession. Yes. okay. هو طبيب. um أين يعلم. يعمل. sorry أين يعمل. في المستشفى. Yes. في مستشفى الجامعة.
في المستشفى الجامعي. متى هدر من الدورة. هزر Yes. أوكي متى هزر من إيري إريتريا. إريتريا. متى هزر من إريتريا. متى وين Yes. آه When did he come from Eritrea? مم، قبل 8 سنوات. Yes, 8 years ago. أوكي قبل 8 سنوات. آه أين يسكن؟ يسكن في شك... شقة جميلة. شقة جميلة. صحيح. شقة جميلة. بمدينة الرياض. أوكي في المدينة الرياض. أم كيف كيف يذهب إلى المستشفى؟ آه كيف Yes. how he come to the hospital? How does he goes to the hospital? How does he go to the hospital? Oh, uh, he, is that the last end? Oh Last no, word only. بسيارته. By his car. بالسيارة. Okay, بسيارته. آه أين يحمل في الصباح؟ أين يحمل في الصباح؟ مم، أين where Where does he works in the morning? آه في الم oh in the hospital. في المستشفى. في المستشفى. أين يحمل في في الماضي. في where does he المساء. work؟ ها في المساء. في المساء. where does he work at the evening؟ مم. مم، في في المساء. في الكلية. في الكلية. Yes, in the where college. is he؟ Here it is. يذهب أنا في المساء. yeah So in the answer is في الكلية. what is the meaning of في الكلية؟ In the college. okay. Okay. Hirapala. Sara. Hira. Assalamu alaikum, Ustad. Walaikum Yes. salam. Hira, you hear us? Yes, sir, I can. Okay. Okay. Answer this. Yes, sir. النساء يسبحن. هذه بيضة. هذه بيضة. هذا سمك. هذه. هذه سمكة. هذا قلم. هذا قلم. ما هذا؟ ما هذا؟
هذه دراجة. هذه دراجة. الرجل ونساء. البنات لديهن أوكي بيضة أبيض سوري أبيض. هل هي تقرأ صحيفة؟ راشدان. هي تشرب ماء. هي تشرب ماء. هم يأكلون بيضا. دراجتان. الراشد يقرأ. Talha, do you hear me? Mr. Talha? Mr. Yassini? نعم. Answer this question. Okay. Okay. She is. لديها شطائر. لديها شطائر. هذا أرز. نعم. نعم هو نائم. هو نائم. نعم. هل هي نائمة؟ هل هي نائمة؟ لا هي ليست نائمة. هي ليست نائمة. أنا بنت. Miss you. Yes. Answer this. Read this. أنا بنت. أنا بنت. أنا رجل. أنا رجل. أنا بنت. تو. أنا بنت. أنا رجل. فو. أنا رجل. تو. أنا رجل. أنا امرأة. أنا امرأة. أنا رجل. I am a man. أنا رجل. 3. One. No. 3. No. أنا امرأة. امرأة. Okay. أنا بنت. I am a girl. أنا بنت. العشب أخضر. العشب أخضر. العشب أخضر. العشب أخضر. I am a girl. أنا بنت. 3. 1. العشب أخضر. أنا رجل. 1. أنا رجل. 1. I am a woman. أنا امرأة. السماء زرقاء.
السماء رخاء زرقاء صنعاء العشب أخضر. 1 العشب أخضر. 1 السماء زرقاء. أنا امرأة. 3 أنا امرأة. السماء زرقاء. 1 السماء زرقاء. 1 العشب أخضر. السماء زرقاء. 1 السماء زرقاء. حفصة. Yes. الرجل. Oh my God. رجل يقود سيارة. The boy has a pen. First one? The boy's sleeping. Third one? هما نائمان. Second one? الولد نائم. Oh. Is the first one? Oh no, it's the first one. Fourth one. أزرق. Fourth one. أخضر. Ooh. Is that the second one? أصفر. First one? نعم. La. لا. Ooh. Is the second? هل الكلب يسبح؟ No, any student can answer. Every student can answer now. الجواد هل الجواد يسبح؟ يسبح. They both have a new. لديهما صحيفة. البنت تأكل خبز. الأرز بيضة.